هاي يا بنات. مشكلة تساقط الشعر وقد ايه هي مشكلة مزعجة وبتتعب نفسية البنات اللي بيحصل لها الموضوع ده. هنتكلم سوا النهاردة عن تساقط الشعر، كل اسبابه ونعالجه ازاي ونهتم بشعرنا الضعيف ده ازاي. خليكم معايا في الفيديو للاخر عشان تفهموا كل حاجة عن الشعر وعن مشكلة تساقط الشعر. وما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب معايا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل التنبيهات لأي فيديو جديد أنا بنزله. في الأول كده لازم نفرق بين مصطلحين: تساقط الشعر التفاعلي وتساقط الشعر الوراثي. ده حاجة وده حاجة تانية خالص. طيب كشكلا كده فرق بينهم ازاي؟ تساقط الشعر التفاعلي اللي هو بيحصل لنا كلنا بيحصل ازاي؟ ان بلاقي الشعر بيقع بطوله، الشعر كله بيقع بطوله من كل حتة في الشعر، مفيش حتة معينة حصل فيها فراغات. لكن تساقط الشعر الوراثي ده بلاقي فيه مثلا في النص هنا، في الفرق بتاع اللي في النص ده بيوسع، بيحصل فيه الشعر بيقع من المنطقة دي بالذات، بيبدأ يوسع يوسع. هو ده شكل تساقط الشعر الوراثي اللي بيحصل في الستات، طبعا غير اللي بيحصل في الرجالة خالص، ده حاجة تانية خالص. انا بتكلم دلوقتي على البنات والستات. بتكلم عنه النهارده هو تساقط الشعر التفاعلي. اول حاجه هبدا بيها الاسباب. عاوزين نفهم ايه اسباب تساقط الشعر ده. طبعا الاسباب كتير واكيد كلنا عارفينها واكيد كلنا قتلناها بحث يعني في اليوتيوب عشان نعرف اسباب تساقط الشعر ده. بس سريعا لازم اقولها برضو سريعا: اسباب تساقط الشعر في عندي مسببين: مسبب داخلي ومسبب خارجي. داخلي طبعا ستريس، توتر، تعب نفسي، قلق، عدم تغذية سليمة، نقص فيتامين دي، والانيميا. وكمان الخلل بتاع الغدة الدرقية، يعني الغدة الدرقية بيبقى فيها كسل، ده كله بيأثر على الشعر وبيسبب تساقط الشعر. طبعا احنا لما بيحصل معانا الموضوع ده او اي بنت بيحصل معاها الموضوع ده بتتخض على شعرها طبعا لما بتلاقي شعرها بيقع كده بطوله. وطبعا اول اكشن بناخده ان احنا بنجري على الدكتور بتاع الجلدية، واكيد الدكتور بتاع الجلدية اول حاجة بيطلبها هو تحليل صورة دم عشان نعرف السبب ده داخلي ولا خارجي. اول حاجه نطمن، لان هو لو داخلي هناخد بقى ادويه وناخد حاجات نظبط المسبب ده عشان نوقف التساقط. طيب السبب بقى الخارجي ايه؟ السبب الخارجي اول سبب واكتر سبب واكتر حاجه جالي عليها كلام ان هو المسبب في تساقط الشعر ده هو استعمال البروتين والكرياتين، فرد الشعر بالبروتين والكرياتين. وطبعا فرد الشعر الكيميائي التاني، الحاجات اللي هي بتفرد الشعر ده، وعدم الاهتمام بالشعر، استخدام شامبوهات مش مناسبة، استخدام شامبوهات بتكسر الشعر وتقصفه. فمع الوقت التقصف بتاع الشعراية والإهمال فيها بيؤدي في الآخر لموتها وسقوطها. الشعراية دي في الأول وفي الآخر هي عبارة عن خلايا بتتنفس زيها زي خلايا الجلد. لو أهملنا فيها مع الوقت الشعراية دي بتموت وبتقع. كده الأسباب. نيجي بقى في طرق العلاج. طرق العلاج لازم نعرف كده الاكشن اللي هنعمله. اول حاجه احنا لازم نشيل المسبب اللي عمل تساقط الشعر. تاني حاجه هنستخدم شامبو وبلسم، مجموعه مخصوصه لتساقط الشعر. تالت حاجه هستخدم فيتامينز، والفيتامينز هيبقى عندي في شكلين: فيتامين سيستميك يعني فيتامينز هاخدها عن طريق الفم ودي طبعا اساسي في العلاج، وفيتامينز توبيكال يعني عن طريق الشعر موضعيه. احنا كده هنبدا بقى في خطه العلاج بتاعنا. اول حاجه زي ما قلنا هنشيل المسبب خالص اللي ادى لتساقط الشعر. خلل في الغده الدرقيه هعمل تحليل واكشف واخد علاجي لو هو نقص فيتامين دي، وده اكيد يعني ده سبب برضو رئيسي لكل البنات وكل الستات، ومعظمنا عندنا نقص فيتامين دي، وهو بيسبب مشاكل لحاجات كتير جدا. نقصه بيسبب مشاكل لحاجات كتير جدا، هبدا اعالجه. تاني اكشن هنعمله زي ما اتفقنا، هنجيب مجموعة شامبو وبلسم مخصوصة لتساقط الشعر، وهبعد خالص عن الشامبوهات التجارية اللي احنا عارفينها اللي مليانة سلفيت. وكمان محتاجة شامبو للأطفال، هيبقى عندي برضو بس غير جونسون، أي شامبو للأطفال غير جونسون، وهقول لكم دلوقتي ليه. هنجيب مجموعة الشامبو والبلسم دي هنستخدمها ازاي؟ هنستخدمها مرتين بس في الاسبوع، وبتتساب على الشعر لمدة من دقيقتين ل5 دقايق كده، ما تتشطفش على طول عشان الفيتامينز اللي فيها والمواد اللي فيها يبدأ شعري يمتصه.
وباقي الاسبوع بقى انا دلوقتي هستخدمه مرتين في الاسبوع. باقي الاسبوع عاوزه اغسل شعري وعاوزه انضفه، انا صيف الدنيا حر شعري بيعرق، محتاجه هجيب بقى الشامبو بتاع الاطفال ده، لاني مش هينفع استخدم الشامبو بتاع التساقط يوميا. طبعا اشهر براندات في موضوع تساقط الشعر ده في الشامبوهات هي فيتشي ديكروز، وفي عندي دوكراي انافيز. طبعا الشركات دي شركات براند ومحترمه، وليها برانش كده مخصوص اصلا لتساقط الشعر، هريين وابحاث. كمان كامينا موتو، الشامبوهات بتاعت كامينا موتو برضو حلوه، بس فيتشي ودوكراي متخصصين اكتر. كده تاني اكشن خدناه. تالت اكشن هنعمله زي ما قلنا، هناخد فيتامين عن طريق الفم وفيتامين عن طريق الشعر. طيب الفيتامينز اللي عن طريق الفم دي زي ايه؟ زي عندي اشهرهم بريورين ان. بريورين ان ده منتج الماني وحلو جدا. كمان الشركه دي حاطه فيه فيتامين بي 3، وفيتامين بي 3 بيعمل حاجه بقى ايه؟ بيعمل زي توجه كده لنمو الشعر عشان ما يطلعش في اماكن تانية، لان في فيتامينز ناس اشتكت منها انها للاسف بتكتر الشعر في اماكن تانية. وفي كمان هير سكين اند نيلز، وده منتج امريكي حلو برضو. في منه هير اند نيل ده منتج مصري، وفي مالتي فيتامين تاني اسمه فايتو برضو حلو قوي. اما بقى المصري عندي البنتوجار وعندي هير اند نيلز زي ما انا قلت. الفيتامينز دي بستخدمها مرتين في اليوم طول الكورس بتاع العلاج بقى بتاعي، اللي هو مش اقل من 3 شهور طبعا. عشان كده في مشكله الشعر لازم نطول بالنا حبتين، لان اي حاجه جلديه شعر او بشره بتطول شويه. حتى لو انت عاوزه تجيبي المنتج المصري برضو مفيش فيه مشكله، وهو اصلا يعني مش بيعمل كده مع كل الناس، يعني مش بيطلع الشعر غير مرغوب فيه مع كل الناس. كذا حد بس اشتكى منه، فانا بقول بس لو متوفر المنتج المستورد يبقى تمام، لو مش متوفر ناخد المنتج المصري، مفيش فيه اي مشكله يعني. الفيتامينز دي مخصوصه للشعر والبشره عشان فيها بروتينات خاصه اصلا بتتوجه للشعر، مش اي فيتامينز كده انا باخدها. طيب الفيتامينز اللي هاخدها عن طريق الشعر دي بتيجي في اشكال زي امبولات او بخاخه، بستخدمها كده عن طريق فروه الراس على طول. زي ايه؟ دوكراي كرياستيم، ودي في شكل بخاخة هستخدمها يوم ويوم لا بالليل لمدة 3 شهور متواصلة مع كل اللي انا قلته قبل كده. طيب تاني منتج معانا هو فيتشي ديكروز نيوجينيك، وده في شكل امبولات صغيره، العلبه بتيجي فيها امبولات صغيره. هستخدمها امبول على فروه الراس كلها يوميا بالليل مده من 3 ل 6 شهور، يعني هتطول شويه معايا ان شاء الله. بتجيب اكشن على طول، بتبان على طول اصلا، يعني في مده حوالي 3 اسابيع او 4 اسابيع هبدا الاقي الاثر باين ان الشعر بدا يقوى شويه، ولو في عندي فراغات بتنبت. المنتج ده بالذات بينبت فراغات الشعر، بس طبعا للستات، مش الرجاله اللي عندهم تساقط وزي صلع. في بقى عندي امبولات تانية من شركه اكرينال، امبولات كده دي شخصيا انا شايفه انها حلوه جدا، لان الامبولات دي غنيه بمستخلص اسمه عنق الحصان. المستخلص ده اصلا بيظبط الشعرايه وبيظبط الكرياتين بتاعها، فبتحسن اصلا من الشعرايه نفسها لو هي ضعيفه، لو هي الشعريه اصلا فيها تلف. المنتج ده كمان مش بس ان هو يطلع الشعر، لا ده هيظبط لي الشعرايه بتاعتي برضو. ده هستخدم منه نص امبوله بس يوم بعد يوم، يوم ويوم لا، لمده برضو من 3 ل 6 شهور. وانا في رايي ان امبولات اكرينال حلوه جدا بالتركيبه اللي انا شفتها فيها دي. طيب يا بنات، احنا كده اتكلمنا عن كل حاجه وعن العلاج لتساقط الشعر في الحالات العاديه، الحالات الخفيفه. طب لو انا تساقط الشعر عندي فظيع وبينزل بكميات فظيعه وشعري خلاص ضعف واتقصف وبقى تالف، برضو كل اللي انا قلت عليه ده هنعمله. بس في الحالة دي للأسف مش هينفع مجرد ان انا اجيب فيتامينز كده واحطها على شعري توبيكال، كده انا مضطرة اعمل حقن للفيتامينز دي في فروة الراس. مش هينفع مجرد البخاخة او الامبولات اللي هعملها دي،
حقن الفيتامينز دي اللي هي حقن الميزوثيرابي، مش هقولك بقى البلازما ولا الحاجات الجامده دي. الميزوثيرابي ما هو الا مجموعه فيتامينز كويسه جدا وبروتينات خاصه بالشعر بتتحقن في فروه الراس، فبتدخل دايركت على الفروه فبتغذيها على طول. فلو انت عاوزه اكشن بسرعه، انت شعرك ضعيف قوي ونفسيتك تعبانه ومش قادره ان انت تستني لسه الاكشن بتاع الشامبو والفيتامينز اللي انا هحطها دي، هنمشي على كل حاجه انا قلتها روتين، اوقف السبب واستخدم الشامبو والبلسم والمجموعه واخد الفيتامينز اللي عن طريق البق بس، مش هينفع معايا بقى البخاخات والامبولات دي لوحدها كده. فانا محتاجه حقن الميزو ثيرابي، وهو بسيط يعني مفيش فيه اي حاجه، بيتعمل في معظم عيادات الجلديه. كده احنا اتكلمنا يا بنات في الفيديو عن الاسباب وعن العلاج. ناقص بس هقول تبس بس سريعه، ان انتي معلش في حاله تساقط الشعر هنطول بالنا حبتين لانه بيطول، احنا بوظنا شعرنا او ايا كان السبب، هنطول بس بالنا عليه شويه وباذن الله هيتعالج مع الروتين بقى اللي هكمل بيه طول حياتي. العنايه بالشعر، بلسم كويس، شامبو كويس، حمام كريم كويس، حمام زيت لشعري. انا عارفه شعري جاف يبقى محتاج حمامات زيت، شعري دهني يبقى محتاج حمامات كريم بس او كونديشنر بس، شعري بايظ قوي ما اروحش اجري على الكرياتين والبروتين، اعتني بيه واهتم بيه بكل اللي انا قلت عليه ده. شامبو حلو، ابعد عن الشامبو اللي فيه سلفيت، وباذن الله شعرنا هيتعالج ومش هيقع تاني ومش هيسبب لنا اي اذى نفسي تاني. اي بنات كومنتس او اي سؤال سيبهولي وانا هرد عليكم على طول.